السلام عليكم ومرحبا بكم مع الشيف هند. اليوم غادي نسافر بكم لتركيا وغادي نوجدوا واحد لا سوب اللي سميتها سوب دو بولي او بوا شيش، مرافقه بواحد لومليت فيه الروز وفيه واحد التنسيمه على الطريقه التركيه. والتحدي ديالنا بحال كل حلقه كيخصنا نوجدوا لخمسه حتى لسته ديال الاشخاص طبق باقل من 50 درهم. غادي ندوزوا باش نشوفوا المقادير اللي غنحتاجوا اليوم الوصفه. المقادير اللي غنحتاجو اليوم عندنا البصله، فلفله حمراء، الحمص، معجون طماطم، واحد شويه ديال صدر ديال الدجاج، قزبر ومعدنوس، الروز مسلوق، 3 ديال البيضات، عندي هنايا مطيشه مطحونه ديال الدار، بطبيعه الحال زيت المائده، عندنا سكينجبير، تحميره، النعناع ميبس، الثومه والملحه. ودابا غادي ندوزو نشوفوا طريقه التحضير ديال الوصفه ديال اليوم. اول حاجه غنبدا بها بشويه ديال الزيت، غنشحر البصله واحد شي شويه، غنزيد عليها طريفات ديال الدجاج، الحمص، من بعد غادي نزيد عليها الفلفله حمراء مقطعه، غادي نزيد دابا النص ديال القزبر ومعدنوس، غادي نزيد بطيشه الحك. دابا غادي نزيد ندير التوابل، عندي سكينجبير وعندي الفلفله حمراء، النعناع مجفف، وغنزيد الثومه، الملحه، ونخليهم يتقلاو واحد شويه. غادي نزيد عليها معجون الطماطم وغنزيدوا عليها الماء نرويوها باش نخليوها طيب، ونخليوهم هنا كيتذاكروا بيناتهم، وغنجيو هنا نصوبوا لهم ديالنا. اول حاجه غادي ندير في المقله ديالي هي الثومه، وهي هكا وانا كنتبلها. يا سلام على الريحه اللي كاينه. غندير البيض، غادي نحركو. دابا غنزيد الرز، وهنا ما خصناش نحبسو من التحراك، خاصو كله يشرب هذيك القامه ديال البيض والثومه والمعدنوس ولي بيس ديال الشاورما وكلشي. الرز ديالي وجد، غادي نطفي عليه البوطه والحريره حتى هي وجدات. في اول حلقه قلت لكم غادي نشوف واش غادي ندورها او لا. غادي ندورها لان جات شويه خفيفه. هنا عندي 2 معالق ديال النشا، درت لهم شويه ديال الماء بارد، وغنديرهم هاد لا سوب دو بولي او بوا شيش. غنتسنى واحد شويه غير تعقاد، وغنزيد حتى الاخر ديال فاش طابت، وغنزيد هاد القزبر والمعدنوس كامل وشويه النعناع اللي بقى قبيله، وغنطفي عليها وغندوزو نشوفوا طريقه تقديم هاد الطبق ديالنا ديال اليوم. يعني جات فريمون لذيذه بزاف، انا عجباتني، كنتمنى من الله حتى نتوما تعجبكم. الروز حتى هو غادي نذوقوه، الثومه مع المعدنوس والشاورما عطاوه واحد اللذه زائده. التحدي ديالنا فحال كل حلقه كنوجدوا ل5 حتى ل6 الاشخاص طبق باقل من 50 درهم. كنعطيكم موعد في وجبه جديده، رحله جديده، وباي باي.